بالنسبة للمباراة، كانت مباراة جيده. النادي الجيش الملكي، فتيات الجيش الملكي داروا مقابله يعني في المستوى. النتائج كتبرهن على ان اللعب كان المشكل الوحيد اللي كان هو الارضيه. ارضية الملعب كانت غير صالحه بتاتا، والدليل على ذلك ان البنات الاكثر يلعبوا ب les espadrilles، لان ما يمكن لهمش يلعبوا في ارضية دايرة بحال الارض. la balle elle roule pas، راك شتيها بحال الارض. donc خاص الاهتمام شويش بهذه البنية التحتية لبعض الملاعب، خصوصا البطولة الوطنيه، قسم وطني اول. وصلنا لواحد المستوى ديال تطوير كره القدم النسوية اللي ما خصناش نبقاو كاع نتشكاو من مشاكل بحال هذا الشكل هذا. ربما الربح الاكبر اليوم هو خروج بدون اصابات. بالطبع، احسن حاجة كدوز ملي كان ما كيسالي اي مقابله كان ما كيكونوش الاصابات، كنقولوا الحمد لله، لان هذا ربح كبير. ونتمنى ان باقي المقابلات دوز هي بجوده وبدون اصابات، لان احنا تابعنا la Champions League وتابعنا مقابلات صعبه، وكنتمناو ان الروح الرياضية بدات هي اللي تسود المقابلات كاملين، ان المباراة كلهم يدوزوا بدون اصابات ان شاء الله وفي احسن الظروف. السلام عليكم سي انس. كما تلاحظ ان المباراة حنا عارفين من الاول انها صعيبه. الاهم حاجة هو ان خرجنا بدون اصابات اي لاعبه، واخا اصابه لاعبه اجردي اللي كانت شوية صعيبه، نتمناو تكون خير. كما شي الفريق دابا تيعاني هذا الموسم من الاصابات، يعني حوالي ست اللاعبات لحدود الساعة باقي ما رجعوش للفريق. ابتداء ان شاء الله من الاسبوع المقبل غيرجعوا اللاعبات وغتكون النتيجة بالنسبة للفريق هلال تماره. وانا تنظن ان الساكنة ديال مدينة تماره وتنقول لهم لا خوف على النادي هلال تماره. نعم، كاينين نتائج سلبية حاليا، ولكن من هنا لقدام ان شاء الله غيكونوا نتائج ايجابية بعد رجوع جميع اللاعبات المصابات. وشكرا للجميع، شكرا. اول حاجة كنبغي نشكر صحاباتي على روح القتالية اللي قدموا في هذا الماتش هذا، واخا الارضية الملعب كانت ماشي مزيانه بزاف، ولكن قدرنا نتادابطاو. كنبغي نشكر الادارة وال staff technique، وكنبغي نشكر صحاباتي بزاف. وهذا الفوز هذا كنهديوه للجماهير العسكريه، وان شاء الله مازال الخير القدام. ربما راك جاوبتي على السؤال ديالك نيت، لان راه الا زدنا اليوم عندنا سبعة ديال الغيابات وسبعة ديال العناصر اللي هي رسميه، وكاين واحد الجوج اللي هما شبه رسميات. donc كنخدموا، ولكن المشكل اللي كاين هو اللعنة ديال الاصابات. راه اليوم عندنا زوج ديال les blessures عاوتاني تزادوا، وعندنا l'effectif تقريبا محدود، تكون عندك 22 ولا 24 لاعيبه، راه ما سهلاش يكونوا عندك سبعة ديال les blessures وفي المراكز اللي هي كما تنقول العمود الفقري ديال l'équipe. كما كتعرفوا كاين العوفي، كاين نهيله، كاين ماري كروز، كاين واللائحه طويله. donc انا تنخدموا، بقى كما تيقولوا الكره ما بغاتش تدور، ونتمنى ان شاء الله من القدام les blessures يتريتابلاو ان شاء الله، ونحاولوا نحققوا نتائج ايجابية لا سهل الله.